بين مصر وولادها حكاوي كتير، حكاوي ساكنة جوه قلوبهم، حكاوي حبيب وعاشق وابن، لا زمن يمحيها ولا تاريخ يلغيها. حتى اللي سابوها وسافروا ما قدر واحد منهم ينساها، ما قدر واحد منهم يبطل شوق لأيامه جواها، يحلم بيوم العودة. فيها حاجة حلوة، حاجة حلوة منا، حاجة كل ما تزيد زيادة فيها إن مصر دي جميلة وغريبة، عزيزة وقريبة، وكل ما يبعد ولادها من غير كلام تناديهم، ورغم مشاغل الغربة يجولها رمح. واللي مش قادر يجي بيحكي لولاده وأحفاده عن البلد اللي عاش فيها سنين من عمره، يكلمهم بلغوتها، بلهجتها، بألفاظها، يجري دمها في عروقهم، يحط لغوتها على لسانهم، يعرفهم طريقة نطق كلماتها. في كل السفريات في الخارج، في لقاءاتي مع الجاليات دايما بيبقى فيه هذه الأسئلة الموجهة لوزيرة الهجرة: احنا نعمل ايه في ولادنا بيفقدوا اللغة العربية، احنا مش عارفين نكلمهم، احنا مش عارفين نتفاهم معاهم. اتكلمنا ان احنا لازم نعمل هذه المبادرة اللي اسمها اتكلم مصري. اتكلم مصري هي مش بنتكلم اللغة العربية باللهجة المصرية، ولكن احنا بنتكلم مصري بهويتنا الوطنية، بانتمائنا وبقيمنا ومبادئنا كمان. اتكلم مصري دي هي كلمة يمكن تبقى بسيطة، انما هي بتحمل جواها حاجات كتيرة جدا جدا. اتكلم مصري حالة مصرية جميلة لولادنا، بناخد بإيديهم لثقافتنا وهويتنا، بنحافظ عليها جواهم في عقولهم وقلوبهم. بنستخدم برامج تعليمية، كتابة وقراية، فيديوهات وأفلام كرتون، بنعرفهم فيها تاريخ بلدهم، إنجازاتها ومستقبلها. بنكلمهم عن جمال مصر، أماكنها، أكلها وشربها، نيلها وبحرها، وكله بالمصري. بالأحضان يا حبيبتي يا أمي يا بلادي يا غني وفي دمي. لما تتكلم لغتك أو لغة أهلك أو لغة أجدادك أنت بتعبر عن هويتك. لما تزور أهلك وتزور بلدك لازم تتكلم اللغة بتاعتهم عشان تحس بيهم وهم يحسوا بيك. مبادرة جميلة بدأتها وزارة الهجرة في مصر لأولادنا اللي عايشين برا مصر. كواحدة جيت وأنا عندي 9 سنين، كبرت بحب أتكلم مصري عشان أتواصل مع العيلة في مصر، ودلوقتي كأم وكمديرة مدرسة بحب إن أنا لسه أقوي الحكاية دي عند أولادي. بندعم جدا المبادرة بتاعت معالي الوزيرة، ودايما نقول لكل المصريين برا مصر اتكلموا مصري. ابني سافر مصر في الرحلة تبع المدرسة الأخيرة واللي كانت تبع لوزارة الهجرة، وعمل لقاء تلفزيوني هناك واتكلم مصري كويس جدا، وكان متشجع قوي ان هو يتكلم مصري. يا ملفت سواح متغرب وانا دمي بحبك متشرب. آخر مرة لما أنا نزلت مصر الوزيرة نبيلة مكرم شجعتنا عشان نتكلم عربي، ودي كانت حاجة حلوة قوي. قبل ما أنزل مصر العربي بتاعي ما كانش كويس قوي، بس لما نزلنا مصر معالي الوزيرة نبيلة مكرم كانت بتشجعنا نتكلم باللهجة المصرية. بحس إن المصري ده مفيش لغة أحلى منه، في حنية في الكلام، زي مثلا كلمة يا قمر ما تترجمش بالإنجليش، you are moon لا ما تجيش. بحب أتكلم مصري. أنا بتكلم مصري. بحب أتكلم مصري. أنا بتكلم مصري. أنا بحب أتكلم مصري. أنا شفت حاجات في مصر أنا ما انساهاش. ودونا أماكن حلوة قوي، ورولنا قد إيه إن مصر دي هم الدنيا ويعني في منتهى الأمان، أطيب ناس أجدع ناس في الدنيا، وكنا مبسوطين قوي إن احنا بنتكلم عربي في بلدنا. أنا مصري وبحب أتكلم مصري. أنا بتكلم مصري. بحب أتكلم مصري. أنا
أنا بحب أتكلم مصري. لما رجعت بحاول أتكلم عربي في البيت مع فاميلي، وكمان بكلم مع صحابي شوية ونشوف العربية رايح معانا إزاي. أنا بحب أتكلم مصري عشان بحب الأغاني، يعني تامر حسني وعمر دياب وأهم حسن شكوش، ودلوقتي بتذاكر كتير اللغة المصري عشان أتكلم أكتر مع الناس وأفهمهم كويس قوي. وإن شاء الله في المستقبل عايش كتير في مصر وهعمل بيزنس في مصر وبشتغل في مصر، كل ده إن شاء الله. بنشجع الولاد إن هم يتكلموا مصري، بنحب ولادنا يتكلموا مصري ورحلاتنا بتشجعهم على كده. أنا وبناتي وجوزي بنتكلم مصري طول النهار في البيت، بنتفرج على مسلسلات رمضان بالمصري، بنسمع الأغاني كلها اللي بالمصري، وبنضحك على القفشات اللي بالمصري. إحنا نعيش في كندا وجوانا مصر معانا واتكلم بالمصري. أنا بحب مصر قوي وعاوز أنزل تاني. أنا عايزة أشكر بلدي عشان هي ادتنا الفرصة نيجي نشوف البلد الجميلة بتاعتنا، وتحيا مصر واتكلم مصري. تحيا مصر والسيسي يس واتكلم مصري. أنا بحب أتكلم مصري حتى لو هو متكسر شوية. اتكلم مصري. اتكلم مصري. أسفة على إن الكلام متكسر شوية. نتكلم مصري. أنا بحب أتكلم بالمصري. أنا أحب مصر، أنا أحب إيش مصر، أنا أحب الأكل عربي بتاع التيتا بتاعتي. أنا عايزة أقول أنتم حاجة صغيرة، بلادي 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 لكي حبي فؤادي. أنا بحب أتكلم مصري. أنا بحب أتكلم مصري. أتكلم مصري.